الاخت ديالك. انت في 2026 وباقي ما عرفتش تميز ما بين ال AI agent و ChatGPT، تفرج في هذا الفيديو باش تفهم. هذه الاخت ديالك كتقرا مثلا ال maths، وصلت مثلا واحد المعادلة ما فهمتهاش، donc شنو دارت؟ مشات سولات ال prof. يعني شنو غيدير ال prof في هذه الحاله؟ غيحاول يفهمها ديك la partie ولا ديك المعادله. très bien. donc انا شنو دارت؟ عطات سؤال، تلقات الجواب من عند ال prof. نفس ال système باش كيخدم ChatGPT، بمعنى كنعطيه سؤال ولا كنقول ليه عطيني شي نصيحة ولا شي حاجه، هو كيرد عليا. ولكن لنفترض ان هذا الاستاذ ديال الاجتماعيات قال الاخت ديالك خد واحد البحث. شنو دارت الاخت ديالك؟ مشات عند مول السيبير، قالت ليه مثلا عندي واحد البحث على الحرب العالمية الثالثه. donc شنو دار هاد مول السيبير؟ مشى سيدي قلب، ياك؟ ملي قلب داز هز داك المحتوى ولا داك ال texte اللي عندي، حطو في ال Word ولا Microsoft Word، من بعد دار ليه imprimer، يعني طبعو في الورقه. من بعد جات الاخت ديالك قالت ليها مدرا واش وجدتي ليا داك البحث؟ شنو غايقول ليها؟ غايقول ليها voilà ها الورقة ديال البحث اللي طلبتي مني. donc بالنسبة لل AI agent هو كيدير لينا واحد الخدمه، واضح؟ اشنو كنلاحظوا؟ هذا مول السيبير شنو دار؟ مشى قلب في جوجل، من بعد هز المحتوى حطو في ال Word، عاد imprima، عاد عطاني ال résultat النهائيه. يعني مشى دار واحد الحاجة بدون تدخل الاخت ديالك. donc هنا نقدروا نعتبروا ان ال AI agent اللي عندي في هذا l'exemple هو مول سيبير، و ChatGPT اللي عندي في هذا l'exemple هو ال prof. très bien. ايوا دير follow.